السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ مزيانين؟ العائلة كلشي مزيان؟ اليوم جيت معكم فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم. ايوا ها نتوما مع اختكم نزيهة، بغيت نشارك معكم واحد الفيديو اليوم يكون بسيط، نوجد معكم الغديوه ديالي وغادي نشاركها معكم، وكنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا في هذه القناة ديالي ود ناديه وتسالوها. هي القناة ديالي ود ناديه، مكتوبة ديالي ود ناديه، سميت نازيه وناديه، وحق تسالوا معنا كتعدل معنا فيديوهات، وكنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا في القناة. صراحة الله حنا باغي نشجع منكم في هذه القناة. كنشوفوا الفيديوهات ديالنا كنحطوهم ما كيطلعوش، ما عرفتش علاش، ما واش ما كيعجبكمش شي فيديوهات ديالنا ولا كيفاش، واش ما كيطلعولناش فيديوهات ديالنا كنزلوهم ما كيطلعوش. صراحة الله حنا كنعملوا المحتوى مزيونه، صراحة الله المحتوى نقية، ما كاينش مستورين، اللباس ديالنا مستور، كلشي مستور. كنشاركوا معكم اليوميات ديالنا. صراحة الله كنشوف الناس يلاه كيحطوا الفيديو كيطلع لهم فيديو ديالهم دغيا، كيطلع لهم فيديو ديالو، وحنا كنحطوا الفيديو على 24 على 24 ما كيوصلش حتى 1000، وما عرفتش علاش. صراحة الله كنتمنى من الله اللي يشوف هذا الفيديو، صراحة الله كنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا في هذه القناة. الصراحة الله باغي ندعم في هذه القناة، وهذه القناة نازيه ما دخلت لها القناة حتى كانت محتاجه لها، ماشي غير قبطت ودخلت القناة اليوتيوب. حتى شي واحد صراحة الله ما كيكون محتاج اليوتيوب ما كيدخلش ليلو، اي واحد اللي كيدخل اليوتيوب حتى كيكون محتاج اليوتيوب، وكاين الناس اللي محتاجينش يدخلوا اليوتيوب والقنوات ديالهم طالعين، واللي كيكون محتاج القناة ديالهم ما كطلعش، ما عرفتش علاش. وكنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا في هذه القناة صراحة الله. وكنشكر هادي بزاف، كنقول لك شكرا شكرا ليك بزاف هادي على الدعم ديالك في القناة، نقول لك شكرا شكرا ليك بزاف. وكنشكر الناس كاملين ما اللي كيتبعنا من المغرب خارج المغرب كاملين، كنقول لهم شكرا شكرا لكم بزاف صراحة الله. واختكم نازيه كطلب منكم تزيدوا تدعمونا في هذه القناة، تزيدوا تلقونا ال like والاشتراك، وتزيدوا صراحة الله توصلونا غير 1000 حتى 1000 ما كنوصلوهاش. كنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا. دابا هذه عندنا عامين وشي حاجة، والفيديوهات اللي كنعدلو ما كيطلعوش. كنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا في هذه القناة، يبقاو مع اختكم نازيه. نتوما كما كتشوفوا دابا كندير الكسكسو، اليوم ما كندير الكسكسو. انا هنايا الداد بصله، كنقطعو البصله نديرو عطريه، يزار، سكينجبير هذايا، الابزار وسكينجبير والخرقوم. ايوا نعدلو شوية القرفه، ايوا شوية الملوي. ايوا نتوما كسكسات معروف، كسكسات المغاربة تما. نديرو شوية الملحة، ايوا هانتوما كما شفتوا هذاك السكسو ديالي. صراحة الله كنت فزكتو، دهنتو شوية بزويته و زويته البيضاء. هذاك سكسو رقيق جات الوالدة عندي هنايا غير نص كيلو، حساب حنا ماشي بزاف بينا، غير انا والوالدة وناديه واختي اخرى صافي. برا علينا الصاع النبي كنعدلو كيلو كيشيط هذاك الشيء. اليوم نعدلو غير نص كيلو على حسب القياس ديالنا. نتوما دابا عندي هنا البريمه الزيت كطبلي، ندير فيها الكسكسو ديالي، غندير له شوية الملحة، باقا ما عطيتلوش الملحة. هانتوما كما كتشوفوا نعدلو المليحه ياك. surtout ملي كنحمي الخبز عجنات اختي الصباح، ودابا انا كنحميه. ايوا هذا هو الفيديو ديالي اليوم، نشارك معكم الغديوه ديالي اليوم. نتمنى الله يعجبكم الفيديو ديالي اليوم. ايوا بقاو مع اختكم نزيهه. ايوا انتم كما شفتوا دابا عملتو في الكسكاس، هو كده عملتو يتفور، غنخليه يتفور صافي معكم. يا انتم كما شفتوا دابا كيفاش يكونوا متحده عملنا الزيت، بصله، ايوا الزيت والكحله والبيضاء. دابا كنطيحوهم باش كيتعرق معاهم، والقرعه تبقى هي الاخرانية. صراحة الله الربيع اللي ما عندناش، نسيتو الربيع ما جبتوش، نديرو بلا ربيع ماشي مشكل. المطيشه الثومه نخليوه يتعرق تعرفوا. ايوا هانتوما كما شفتوا دابا عندك قطعت هنايا البصله ديال الدفايه بالزبيب، عندنا الخرقوم، سكينجبير، شوية القرفه، شوية الابزار. نتوما كما كتشوفوا لقيتو شوية الزيت، شوية المليحه. دابا غادي نخلي البصله ديالي تتعرق مزيان، عاد نمرقها. والزبيب هو هدايا نعمل معاه الزبيب، عندنا 6 دراهم ديال الزبيب. نتوما كما كتشوفوا حتى هو غادي نديرو في، غنغسلو مزيان، عاد نديرو. عندي هنا الكسكسي ديالي هانتوما كما كتشوفوا خدام كيتفور، نتوما الفوار طالع. ايوا دابا غادي نخلي، غنرجع نعمل الدفايه ديالي تعرق البصله ديالي. ايوا هذا ايوا كما شفتوا دابا صرتوني كنحمي الخبز ديالي هو هدايا. الصراحة والله ما بقدر قبل الفران، واحد الحرارة اش غادي نقول لكم. نتوما ها الخبز ديالي احمر كما تحت، نتوما كما كتشوفوا خبز غزال. نتوما هاي ما نقدرش يتقابل الفران داكشي، واحد الحرارة اليوم صباح الحرارة الزيت الصراحة الله، واحد اللهبه ما نقولكمش، قسما بالله واحد اللهبه. يلا انا كنحمل عراقات كيسكسكوا عليا. ايوا دابا هانتوما كما كتشوفوا خليكم معايا. ايوا هانتوما كما شفتوا دابا انا زودت التفويره الاولى هي هذه. الكسكسو ديالي سخون الصراحة الله ما نقدرش. دابا غادي نرشو بشوية الماء، غادي ندير له شوية الملحة، باقي قبل قلت ما نعمل له الملحة نسيت ما عملتهالوش. دابا غادي نعمل له شوية الملحة، غادي نمسكو شوية بالماء زعما ندهنو. انا صراحة ما عنديش الزبيده، غادي ندهنو غير بالزويته بلديه كيجي غزال صراحة الله. ايوا هانتوما كما كتشوفوا دابا غادي ندهن نرشو بالماء ونهدكو نرجع معكم. نتوما كما شفتوا دابا انا مرقت البصله ديالي والزبيب، الزبيب غسلته مزيان وعدلته نتوما كما كتشوفوا. دابا غادي نخلي البصله ديالي طيب على خضرة مزيان، كنقيل شي 3 معالق ديال السكر تعسل. ايوا هاني هانتوما كما شفتوا دابا فسقت الكسكسو ديالي، نتوما كما كتشوفوا حبه على حبه، هذاك الكسكسو رقيق ماشي الغليظ هذايا. ايوا دابا غادي نديرو في الكسكاس عاود الطفيره الثانية، ها كندير له غير جوج طفيرات الصراحة. ايوا غنخليكم معايا. ايوا ها نتوما كما شفتوا دابا درتو في الكسكاس هو كيتفور، نخليه يتفور. ايوا خليكم معنا. ايوا نتوما كما شفتوا دابا الخضرة ديالي طاحت، دابا نمرقوها كما كتشوفوا، طيحوا القرع. عملنا لها واحد داك النار ديال السمان. ايوا دابا غادي نخليها تعرق تمرقه. ايوا نخليوها طيب ساعة ونرجعو معكم. نكون الغدا ديالي واجدة. ايوا ساعة نشاركو معكم الغديوه ديالنا اليوم. ايوا انتم كما تشتوا دابا نسالي الخبز ديالي هو هذايا ميتو ساليتها نتوما. ايوا انتم كما كتشوفوا دابا كنعمروا الغدا ديالنا هي هذه. ايوا انتم كما كتشوفوا انا ماشي لكم فيها هي هذه. دابا نعملو لها الدفايه. ايوا هذه هي القصعه ديالنا ديال كسكسو. عندنا كسكسو اليوم، عندنا كسكسو اللبان. هي هذه الغديوه ديالنا اليوم شاركناها معكم. كنتمنى الله يعجبكم الفيديو ديالي اليوم، وكنشكر الناس بزاف داخل الوطن وخارج الوطن. كنقول لكم شكرا شكرا لكم بزاف صراحة الله على الدعم ديالكم في القناة، وزيدوا دعمونا في هذه القناة صراحة الله. حنا محتاجين لهذه القناة. ناديه ما ايوا ناديه ونزيه ما دخلوا لها اليوتيوب حتى كانوا محتاجين لهذه القناة، وكنتمنى من الله تزيدوا تشجعونا في هذه القناة. وكنقول للناس شكرا شكرا للناس بزاف اللي ساعدونا في هذه القناة. كنقول لهم شكرا شكرا لكم بزاف صراحة الله من القلب. ايوا دابا كنقول لكم مع السلامة.